كرار نبيل، كرار نبيل خوش مهاجم، جاك للامام يبحث عن المساحات. علي يوسف وابراهيم توميو، انت من النوع اللي تبحث عن هكذا مهاجمين تلعب كرات بالعمق. اليوم تمسك بالصداره وابراهيم توميو سجل، اول المحتفلين معها انت كنت، شفناك بالشاشة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الحمد لله والشكر، رب العالمين ما ضيع تعبنا، كنا مميزين، نستحق انه ما تروح المباراة بهالطريقه، لكن الحمد لله والشكر الله وفقنا انه تفوقنا وثلاث اهداف مستمرة ويانا، الحمد لله. هاي الشكر، هاي ثلاثه. ان شاء الله نبحث دائما انه على الفوز. الزعيم يجب ان يتزعم الجميع، هو زعيم لازم يبقى بالقمه. صراحة نادي كبير يستحق انه يرجع للمنصات والتتويج. ان شاء الله نوعدهم انه راح نكون منافسين لاخر لحظة بالموسم. ان شاء الله. شكرا جزيلا. حبيبي. شكرا جزيلا. بالتاكيد طبعا هذه تصريحات كانت لكرار نبيل ولهشام محمد. الشيء الجميل في هذا الملعب ان جمهور الزوراء حتى عندما.